صباح الخير، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ هانيين بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي نديرو الدجاج بالبصله. عندنا دجاجه قطعناها على النص. ان شاء الله غادي نديرو القرفه، غنديرو سكينجبير، غنديرو شوية ديال البزار. غنديرو الخرقوم، الملحة، سكينجبير، البزار، غنديرو القرفه، غنديرو جوج ديال البصلات كبار، غنديرو 3 سناف الثومه. كيف كتشوفوا كيجي طاجين زويون. غادي نبداو، غادي نديرو الخرقوم، سكينجبير، الثومه، سكينجبير، البزار. صدقوني كيجي طويجن خفيف وزويون. غادي نديرو الملحة على حسب كل واحد الذوق ديالو، ماشي مشكل. غادي نجيبو الثومه، كيف كتشوفوا غنجيبو الزيت. دابا درت شوية الماء، درت شوية الماء باش ندخل العطريه ديالي في الدجاج. ما تبقاوش ديروا الزيت هو الاول، لان هكا كيدخل العطريه، كتدخل مزيان في الدجاج. كيف كتشوفوا وغنخليهم واحد شوية هكايا مرقدين في هذا الماء ديالهم، غير قطيرات الماء، ما ديروش بزاف. من بعد غنجيبو الطاجين ديالنا، طاجين بلدي زويون. كيف كتشوفوا غادي نديرو البصله هي الاولى، نديرو البصله من تحت هي الاولى. غادي نجيبو ديك الدجاج ديالنا نستفوه هكايا، كيجي الطاجين زوين وخفيف وغزال. جربوه طاجين وديروه على نار مهيله وخليوه. غادي نجيبو بصله اخرى، هادي جوج ديال البصلات غادي نجيبهم وغادي نديرهم فوق الدجاج، ماشي مشلضين، سنانف. كيف كتشوفوا غادي نديرو حتى الزبيب. غادي نديرو ديك الماء ديال البصله وداكشي ديال العطريه، نديروها فوق البصله. وغادي نشدو ديك الزبيب وغنديروه من الفوق. دابا هادي الدجاج بالزبيب والبصله كيجي كيحمق، كيجي لذيذ، صدقوني جربوه غادي تردوا عليا. نديرو القريفه في الجناب باش تطلق لنا الريحة والبنه ديالها وصافي، ولكن ضرورية. انا كنديرها مطحونه، ما كانتش عندي مطحونه درتها هكا. ودابا غادي نديروها فوق البوطه وغادي نشعلو عليها، نزيدو عليها غير شوية الماء لان البصله كتطلق الماء، ونشعلو عليها غير بشوية ومن حدها كطيب وحنا كنديرو عليها كنمرقوها. كيف كتشوفوا ما شاء الله لذيذ بزاف. كنتمناو تجربوا هاد الطاجين هذا، كيجي لذيذ. وكنتمنى لكم اللي جربوا داكشي يقول لي كيفاش جا، وصحتكم وراحتكم. كيف قلت لكم انا محطكم كيطيب ديك الطاجين. الطاجين وانتما كتمرقوا من الفوق ديال البصله. الطاجين كيجي غزال بزاف بزاف بزاف، وكنتمنى تجربوه وتردوا عليا، وبصحتكم وراحتكم. واللي وصل حتى لهاد المرحلة كنتمنى له يدير لي لايك واشتراك، والسلام عليكم وتهلاو.